فعل الخير ما بيقتصر على فترة زمنية محددة ولا على فئة محددة من الناس، الخير انطلق ليتوزع على العالم أجمع. مثل ما بنعرف نحن اليوم شهر رمضان الفضيل، شهر الخير وشهر العطاء اللي بتكثر فيه الناس صاحبة الأيادي البيضاء. لهيك نحن اليوم بمؤسسة الهدب الإعلامية رح نكون ضيوف خفيفين على عائلة من مدينة القامشلي لنتعرف عليهم أكثر، نحكي شوي عن المأكولات الرمضانية سابقا وبأيامنا الحالية. طبعا ما رح ننسى نسألهم شو حابين يفطروا اليوم، تعالوا معنا. مرحبا، كيفك؟ رمضان كريم. عليك وعلينا إن شاء الله. أنا سولياز موسى من مؤسسة ندم الإعلامية، حابين نكون ضيوف عندك من برنامج ضيف خفيف، تستقبلينا ولا لا؟ أهلا وسهلا. شكرا على استضافتك الحلوة. مثل ما قلت لك نحن من برنامج ضيف خفيف وحابين نتعرف عليكي أكثر. أهلا وسهلا فيكم وبالبرنامجكم. أهلا وسهلا فيكم. تعرفينا عن حالك أكثر وكم شخص أنتو بالبيت؟ نحن 3 أولاد، في عندي ولدين وفي عندي بنت صغيرة. جوزي صار له 4 سنين متوفي، وهاي الوضع اللي نحن فيها. في عندكم مرضى بالبيت أو لا؟ لا والله ما في عنا مرض بالبيت الحمد لله. كيف بتدبروا أموركم بهالغلا اللي صاير، وبالأخص إنه نحن بشهر رمضان؟ والله غلا، يعني كتير أشياء غالي وما في عنا حدا معينا، يعني أولادي كلياتهم صغار وغلا مو طبيعية يعني، ولسه بأول رمضان ما بعرف شو يصير معنا. احنا هلا بشهر رمضان الكريم وانتو ما لكم معيل، كيف بتقضوا أيامكم؟ مين اللي بيساعدكم؟ والله على الخير العالم، يعني إذا شو يطلع من عالم نحن على خير العالم، ما في عنا حدا يشتغل، أولادي صغار ما في معهم يعني يشتغلوا. ونحن هلا بشهر رمضان، شو الفرق بين شهر رمضان بالأيام الحالية وبأيام زمان، والفرق الأكلات والشغلات اللي بتصير هلا؟ زمان كان واحد ما يتحير شو يعمل وشو ما يعمل، هلا أيام هلا صعبة، وأكتر شيء صرنا وحيدين، يعني حتى العائلة مو كبيرة كمان. بالرمضان واحد أشقد عائلته كبيرة، الرمضان أحلى يكون. هلا متحيرين، يعني كل شيء غالي، ويعني بالزور ندبر حالنا الحمد لله. خالتو، نحن اليوم ضيوفك ونحن بشهر رمضان وجايين لعندك، انت شو حابة تفطرينا اليوم؟ أهلا وسهلا فيكم وبالبرنامجكم. اليوم حابة يعني بدي بعملكم رز كبسة ومع الزلطة. وأهلا وسهلا. طيب خالتو، هالطبخة شو بدها مواد؟ بدها رز وبطاطا وبندورة وفروج ومتبلات. مرحبا عمو، كيفك؟ أهلا وسهلا. إيه لازمنا شوية خضرة. تفضلي، أهلا وسهلا. خالو، شو أسعار الخضروات اللي أخذناها؟ أخذتي خيار كيلو ب 12000، بندورة 12، بطاطا 7، فليفلة 16، بهارات كبسة 7000، اللبن 10000. مرحبا خالو. لا ست شعبان. إيه خالو، كيلو فروجة بچیە؟ بۆ بە 34000. خێرە خۆت کارێت فەروجەش مەرحازم. ست شعبان. عليك فعل الخير لو لم يكن له من الفضل إلا حسنة في المسامع. خلصت حلقتنا لليوم، بس فعل الخير لسه ما خلص، ومكملين معكم حلقات جديدة طوال شهر رمضان المبارك. حلقتنا لليوم كانت برعاية أم شبان وأبو شبان من ألمانيا، وإلى اللقاء.